السلام عليكم. في اطار السيكولوجيه المغربيه، عطيونا شي واحد نتعاطفوا معاه، شي واحد نقولوا مسكين هي كبش فداء، ماشي هو المسؤول ولكن لصقوا عليه، بغاو يعاقبوه. شتا دايز كامل عواشر، خرج هذاك الشاب ديال مراكش كيبيع السردين ب5 دراهم، جاو سدوا ليه، استقبلوا الوالي، حلوا ليه. خرج واحد كيقول لك بيضة ب 16 ريال، خرج واحد كيقول لك اللحمة ب 50 درهم، واحد كيقول لك بنادم بمليون. داز عواشر صافي. حق المضاربين، حقا باش توصل السلعه، حنا عارفين، ولكن كاين امور اللي فيها تجاوزات مؤكده، وهادشي خاصو تحقيق، ما خاصوش حاجة اخرى. رانا المشكل الاخر مؤخرا بركان، هذيك البنيته الله يرحمها اللي ماتت، واش غيتفتح تحقيق؟ غنعرفوا فين المشكل، غنعرفوا شكون اللي ما سدش القادوس، شكون اللي معدي على البنية التحتيه، ولا غدوز هي عواشر وما غنفتحوش التحقيق وما غنديروا والو؟ هاد الكسابه اللي خارجين كيدويو كيقولك في الاحصاء، بزاف ديال الكسابه في الدواور ما بغاوش البهايم ديالهم يتحصاو وتعطات معلومات اللي هي مغلوطه. كاين شي تحقيق؟ غنشوفوا شي حاجه؟ غنفهموا شي حاجه؟ ولا هادشي غيبقى دايز هي عواشر كم حاجة قضيناها بتركها؟ شحال من فيديو خرج كنقول خاص يتفتح تحقيق، خاصنا نفهمو، خاصنا نعرفو شكون المسؤول، خاص شي واحد يتحمل المسؤوليه. ربط المسؤولية بالمحاسبه ما بقاش نسى، ولا غنبقاو حنا ديما هكا تيخرج شي واحد يلعب دور بطل في les réseaux sociaux عاد حنا نقولوا والله الا كاين شي حاجه؟ المثال اللي عطى اشرف بن المدن ديال المطيشه اللي كتباع في مرجان ب4 دراهم و95، دايرين لها promotion محيدينها ب 8 دراهم و95، وفي السوق دايرة 12 درهم. لو المضاربين دايرين ما بغاو، ما فتحوش تحقيق، ما نعرفوش اللي كاين. هادشي راه اكثر غيخياب، وخاص كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو.